نانسي زعبلاوي شو جاي تعمل؟ اجى على حضن امه وابوه. ما قالوا لك صبحي توفيق؟ بالنسبة لإلي كثير الموضوع هين. بتقولي لهم هينة؟ ما يلعب هون، خليه بعيد. جاي على حرب، انت لازم تستسلمي من اول فقره. جوات الحلبة انا وبس. The Ring، حرب النجوم، السبت 9:30 المساء على الجديد.